السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. وياكم علي هادي علي. هذا فيديو سريع دنجرب بالانترنت ال 4G خلال الشريحة. تفعل قبل شوي، يعني هسه الخط مالتي زين، فخلينا نجرب السرعة. نجرب السرعة على ال SIM card. والله سرعة حلوة. طبعا انا فعلت الاشتراك الشهري، اكو بيه باقات كلش هواية، فبعد يعني قيد التجربة. 66 ميجا بت، رقم كلش حلو. نجربه ونشوف التفاصيل ان شاء الله.